السلام عليكم. Toujours مع الحجر الصحي، ربي يعافينا ويعافيكم من المرض هذا اللي انتشر بزاف هاد الايامات. وان شاء الله نخرجوا في الحجر الصحي هذا بسلام وتحبس العدوى هذه ان شاء الله. ما نطولوش عليكم اليوم، bien sûr ما كاش نديرو. واش راح نديرو؟ نبريكوليو. كان لقينا بريكولا، راح نبدلو الماء l'aquarium هذا. هذه حوته اسمها flower، 8 شهور باش تبوصي، يعني باش تخرج لها قدبوزه هذيك. شوفوا حتى الماء راه نقص هنايا. روحوا étape par étape، يلا تبعونا. جبنا الباسينات اللي نعمرو فيهم الماء. الحاجة الاولى قبل ما نبداو نطفيو، نحيو les prises، نطفيو لها الضو، نطفيو لها الموتور ونحيو لها résistance باش نيفيتيو تريسيتي en cas ماس تضربك، خاطر ندخل يدي داخل باش نحيها. باش نقول لكم النوع هذا تاع ال flower هذا يسموه الكانفا. على كل حال en général ال flower يحب يعيش وحده، كان تحط له مع حوته واحدة اخرى ويقتلها، même كان تحط خوتها يعني يضربوا، لازم شغل هو يحب يعيش وحده في l'aquarium. هذا نوع تخلق هنا، تخلق حياته بدات في l'aquarium. دوكا نروحو نجبدو الماء. يا ربي، هاو هذا الموتور دوك نقيوه. تشوفوا الوسخ اللي فيه، الفلتر هذا كامل فيه واحد الوسخ تما هذا اللي يسلك هذه البونجه الاولى. شوفوا الوسخ. هكذا كنا وصلنا la fin تاع الفيديو هذا تاع اليوم، كيفاش رانا ندوزو ال journée تاعنا. رانا متضامنين مع خوتنا الفيديو، ربي يرفع علينا الوباء هذا. ونقولكم ريحوا في الدار، ريحوا في الدار، ريحوا في الدار، ما تخرجوش برا من اجل حماية عائلتكم. ونخليكم مع لقطات ماكرون مع flower. هيا السلام. اكسترا.